السلام عليكم. النهارده عندنا حالة في العمليات، ست سعاد عندها قطع في وتر الكتف بعد محاولات من العلاج التحفظي اللي هو الأدوية والعلاج الطبيعي، مش حاسة بأي تحسن، فقررنا إن احنا نعمل عملية نصلح لها قطع الوتر بالمنظار. تعال قرب كده. زي ما بنقول دايما، دي العظمة بتاعة الدراع اللي هي دي، واللي فوق دي عظمة الكتف، واللي ما بينهم ده الوتر. الأبيض ده هو القطع، الحتة اللي مقطوعة دي، الحتة اللي فاصلة دي باينة في كل المقاطع هنا. بالمنظار بنقدر نوسع المجرى بتاعة الوتر ونشيل كل النتوءات العظمية اللي موجودة في مفصل الترقوة، ودي من أحد أشهر الأسباب اللي بتعمل ضيق أو خنقة على الوتر. ثانيا بندخل على الوتر نفسه ونصلح القطع، يا إما عن طريق خيوط عظمية يا إما عن طريق خطاطيف. بعد العملية العيان بيطلع في حامل ذراع، لكن بيبدأ يحرك إيده من نفس يوم العملية أو من تاني يوم العملية. بعد أسبوعين بنبعته العلاج الطبيعي والتأهيل، بس بتبقى المشكلة اتحلت للأبد. الموضوع سهل وبسيط. ده كده واحنا جوه المنظار، دي الحته اللي مقطوعه باين قوي شكل القطع اللي هي الحفره دي. الابيض ده الوتر السليم، لكن القطع هو الحفره دي. ولما نعديها كده بالمنظار ونبص هنلاقي الحته اللي ورا ده كمان سليم، يبقى كده سليم من قدام ومقطوع في النص وسليم من ورا. ده اللي بنقول عليه قطع جزئي للوتر بفضل الله. ده بعد الاصلاح. دي الخيوط العظميه عباره عن عقدتين، العقده اللي فوق دي مخيطه مثبتين بيها الوتر، مرجعينه تاني في العظم ومثبتينه، والعقده التانيه هي اللي ظاهره قدامنا دي. فبفضل الله الاصلاح ممتاز، والتوسيع طبعا شايفين ان الدنيا واسعه خالص، فنقول الحمد لله. ونستغل اوضه العمليات عشان ناكد على نفس المعلومه، ان مش كل الحالات بنعمل لها العمليه. النسبه الابسط بس اللي ما بتتحسنش لا مع العلاج ولا مع العلاج الطبيعي هي دي اللي بنعمل لها العمليه. وافتكروا دايما ان الامل موجود. السلام عليكم.